من صنعاء. وافق برلمان جمهورية أرض الصومال على إنشاء قاعدة عسكرية إماراتية في مدينة بربرة على ساحل خليج عدن. ويؤكد خبراء أن تأسيس هذه القاعدة أثار جدلا كبيرا بين دول منطقة القرن الأفريقي، خاصة وأن الإمارات تمتلك قاعدة عسكرية في إرتريا لاستخدامها في الحرب على اليمن. موسى الديراني. قاعدة إماراتية جديدة في منطقة القرن الإفريقي بوابة البحر الأحمر. هذه المرة اختارت الإمارات جمهورية أرض الصومال لتكون مقرا لقاعدتها، بعدما وافق برلمان هذه الدولة الفقيرة على إنشائها في مدينة بربرة على ساحل خليج عدن. العقد الإماراتي يمتد ل30 عاما بقيمة 450 مليون دولار لتطوير الميناء لاستخدامه في دعم العمليات العسكرية التي يشنها التحالف السعودي على اليمن، وأيضا في العمليات التجارية. قاعدة يؤكد خبراء أنها جاءت مكملة لقواعد أسستها دولة الإمارات على سواحل البحر الأحمر، من المطار الموجود في معسكر ليمونير في جيبوتي قبل أن تتخلى عنه وتستأجر ميناء عصب في إريتريا، والذي يضم منافذ بحرية استراتيجية بطول 150 كيلومترا على امتداد الساحل المطل على البحر الأحمر. في المقابل أثار تأسيس هذه القاعدة جدلا كبيرا بين دول منطقة القرن الإفريقي بعد إعلان الإمارات استخدام القاعدة في مواجهة الجيش اليمني واللجان الشعبية، وأن التجهيزات العسكرية الموجودة فيها تعد جزءا أساسيا في الحصار البحري المفروض على اليمن منذ عام 2015. من وجهة نظر الإمارات فإن ميناء بربرة يعد شريان حياة أساسيا، كونه يستخدم قاعدة تدخل سريع في العمليات البحرية والجوية لفرض الحصار على الموانئ اليمنية على البحر الأحمر، وكمنطقة دعم لوجستي متقدم في الحرب اليمنية. يمكن القول إن الخطوة الإماراتية في أرض الصومال تبدو حدثا عاديا لو كانت في غير زمان ومكان، لكن تزامنها مع الخطوة السعودية التي هي بدورها تنشئ عددا من القواعد العسكرية في القرن الإفريقي ولا سيما في إريتريا، ومع تغيير بعض الموازين ولا سيما البحرية منها بعد استهداف عدد من البوارج السعودية والإماراتية في خليج عدن، يدفع إلى ربط بناء القاعدة بالحرب على اليمن وبالخطط الإماراتية للتوسع العسكري في المنطقة. الموضوع كبير وكبير جدا. صومالي لاند أو أرض الصومال هي هذه الجمهورية الصغيرة التي تعترف بنفسها إن صح التعبير، والصومال يعتبرها بأنها هي جزء من أراضي. الإمارات منذ عام 2005 تتمدد في منطقة القرن الأفريقي. هذه القاعدة الآن بهدف من؟ ما الهدف منها؟ لمن؟ ضد من؟ لماذا الإمارات تذهب إلى هناك؟ طبعا يعني الإمارات اللي بيسمع القواعد العسكرية يعتبرها قوة عظمى ولها مصالح ممتدة في عرض القارة، سواء في جنوب آسيا أو في القرن الإفريقي. هذا الأمر طبعا الإمارات تقيم هذه القواعد بطلب أمريكي. يعني كل قاعدة إماراتية في المنطقة فيك تعتبريها قاعدة أمريكية، يعني تدفع تكاليفها. يعني حاليا تنفذ توصيات ترامب الإمارات، يعني هي تدفع إيجار هذه القواعد ثم تستخدم لصالح المشروع الأمريكي في المنطقة. الإمارات دولة لها وظيفة في المنطقة، وظيفة تخدم أهداف ومصالح الولايات المتحدة. لذلك كل هذه القواعد، يعني هناك دول كبرى ليس لها هذا الحجم من القواعد، بينما الإمارات يعني إذا بتشوفي هون الخارطة، هاي القواعد الأساسية المعترف فيها بسقطرى، جزيرة سقطرى، هي استأجرتها ل99 عاما من حكومة هذه جزيرة سقطرى، هي على باب خليج عدن. وهذا ميناء بربرة اللي استأجروه لمدة 36 عام. ميناء بربرة يعني طبعا هو بوابة خليج عدن وبوابة باب المندب من جهة الجنوب، وأيضا كان لها قاعدة في جيبوتي ثم أخلتها لصالح المملكة العربية السعودية، يعني من ضمن تقاسم النفوذ لا ترغب أن تتواجد مع السعودية في نفس المنطقة. فحاليا تقيم قاعدة السعودية في ميناء جيبوتي، أيضا في ميناء عصب في أريتريا. في أريتريا هناك تواجد للسعودية وموجود الإمارات وأيضا إسرائيل، يعني على طول ساحل أريتريا على البحر الأحمر هناك قواعد إسرائيلية وقواعد إماراتية وقواعد سعودية. كل هذه القواعد ضد من؟ هذه القواعد كل يدعي أنه يريد الحفاظ على الملاحة، ما قلت وكأنها قوة عظمى. يعني نحن نفهم أنه العدو الإسرائيلي أقام علاقات مع أريتريا سابقا لمنع إغلاق باب المندب بهدف حماية الدخول من